السلام عليكم، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنتعرفوا على ال prise smart. شنو هو ال prise smart؟ ببساطة هو راه واحد ال prise كيتركب في الحيط وتقدر تتحكم فيه عن بعد باستعمال الهاتف ديالك او حتى بصوتك الا كنت كتستعمل مساعد صوتي بحال اليكسا او Google Assistant. كيفاش كيخدم؟ كتربط ال prise smart بال wifi ومن بعد كتستعمل التطبيق في الهاتف باش تشعل او تطفي الاجهزة اللي مركب في prise smart. مثلا تقدر تشعل الكاميرا، الماكينة ديال القهوه، وحتى الضو ديال الصالون وانت خارج من الدار. الفوائد ديالو: تقدر تبرمج وقت التشغيل والايقاف ديال الاجهزه، كتراقب الاستهلاك الطاقة ديالك، كيعطيك راحة وامان خصوصا الى نسيت شي جهاز شاعل. شوف، الا كنتي باغي تنظم الطاقة في الدار وتزيد من الراحة ديالك، راه هاد ال prise smart اختيار زوين بزاف. الا عجبك الفيديو ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو مع صحابكم وتبارطاجيو معايا في التعليقات واش سبق لكم جربتوا هاد ال prise smart. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، تهلاو في راسكم.